السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي ندويو على les GPO ولا على les group policy object ولا les gestions de stratégie de groupe. فراه ملي كندويو على les GPO فبصفه عامة اش كتعني؟ هي فتح او قفل شي حاجة على utilisateur ولا على كمبيوتر. مثلا انا ملي كنجي هنا واحد GPO كيف ما بغات تكون appliquée، كندير هنا modifier ديالها، اش كنلقى؟ كنلقى هنا configuration ordinateur ولا configuration utilisateur. بالنسبة لل configuration utilisateur ولا user configuration، اش كتعني هادي؟ يعني كتعني هاد ال GPO هادي غادي تبقى تابعه هاد ال user فين ما مشى، في اي machine غادي تلوغا غادي تابليكي عليه هاد ال GPO. يعني ملي كتطبق واحد ال policy ولا واحد ال GPO على configuration utilisateur ولا user configuration، فراه كتبقى تابعه. يعني soit تلوغا في Windows 10 في هاد ال machine هادي، ولا تلوغا في machine واحدة اخرى، ولا تلوغا في même si PC ديال شي IT، فغادي تبقى تام appliquer عليه هذيك ال GPO. مثلا انا مكريي واحد ال GPO كدير ريموف ولا كديزاكتيفي CMD، appliquer هنا على configuration utilisateur. مثلا انا جيت لهنا l'Active Directory، كريت مثلا هنا الناس ديال ال sales، هادو الناس ديال ال sales ابليكيت عليهم واحد ال GPO. مثلا ابليكيت انا واحد ال GPO كتمنع الناس ديال ال sales يستخدموا CMD، وابليكيتها au niveau ديال configuration utilisateur. فراه هاد الناس هادو ديال ال sales في اي PC غادي تلوغاو فيه داخل ال domaine، فراه ما عندهمش الحق انهم يستخدموا ال CMD، soit PC ديال ال secrétariat، soit PC ديال الناس ديال ال finance، ديال ال sales، soit PC ديال الناس ديال ال IT، راه ما غاديش تكون عندهم ال CMD. Par contre ملي كنجي انا وكن activer واحد ال GPO على configuration ordinateur، فراه مثلا كنقول مثلا هاد ال PC هذا، مثلا هاد ال PC هذا، اي واحد غادي يتلوغا في هاد ال PC غاديش تكون عنده CMD. كيف ما بغى يكون هاد l'utilisateur، soit يكون admin، soit يكون utilisateur عادي، اي واحد غادي يتلوغا في هاد ال PC هذا ممنوع عليه، ممنوع انه يستخدم CMD. هادشي باش نفرقوا ما بين configuration ordinateur و configuration utilisateur. بالنسبة l'application ديال GPO، التراتبيه ديالها شنو كاين، شكون نلقاو؟ مثلا انا ملي كنجي كنبغي ن appliquer واحد ال GPO، كنلقى شي حاجة سميتها ال site. اول حاجة هاد ال site شنو هو؟ هو واحد البلاصة كنقدر نجمع فيها بزاف ديال les domain controllers، يعني كنقدر نجمع فيها بزاف ديال les domain controllers. وكاين ال domaine، كنقدر ن appliquer GPO على au niveau ديال ال domaine. يعني نقدر نجي هنا ال domaine هنا وندير لي créer un GPO ون appliquer انا على الناس كاملين ديال ال domaine اللي تابليكي عليهم هاد ال GPO هادو. وكاين الحاجة اللي مشهورة هي ال organization unit ولا unité d'organisation. مثلا كنجي هنا l'unité d'organisation ديال الناس ديال ال sales وكندير bouton droit وكندير créer un objet او GPO وكنعطيها le nom ديالو، كندخل كونفيغوريها. ولا كاينه localement، يعني PC، même si PC localement. مثلا غادي ندخل انا هاد ال PC هذا، غندير ال mot de passe ديالو، فراه كنجي هنايا ال run ولا ال Windows R وكندير gpedit.msc. كتلاحظوا راهي بحال ديك ال GPO اللي عندي au niveau ديال ال serveur، غير هادي localement. حتى هي فيها user configuration utilisateur و configuration ordinateur، فراه le même principe.